قبل بدء الفيديو صلي على محمد صلى الله عليه وسلم. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لتصلكم المزيد عن أخبار كرة القدم. أعلن هيربرت هاينر رئيس بايرن ميونخ موقفه من أنباء بيع الكندي ألفونسو ديفيز النجم البافاري لريال مدريد الصيف المقبل. وذكرت تقارير أن العلاقة متوترة بين إدارة بايرن ميونخ وألفونسو ديفيز بشأن رفض اللاعب الكندي التوقيع على عقد جديد مع البافاري. وقال هاينر في تصريحات أبرزها الحساب الرسمي لفابريزيو رومانو خبير الميركاتو على شبكة إكس: إنه معنا بموجب عقد حتى يونيو حزيران 2025. إنه أحد أفضل الأظهرة بالعالم. وأضاف هاينر: بالطبع نريد الاحتفاظ بديفز في بايرن ميونخ، وآمل أن تكون رغبته أيضاً أن يبقى معنا. وذكرت تقارير أن بايرن مستاء للغاية من سلوك نضال حوسة وكيل ديفز وصديقه المقرب الذي يطلق العديد من التصريحات مؤخراً، من بينها أن هناك العديد من الأندية التي تسعى للتعاقد مع النجم الكندي. وقال حوسة في حوار آخر: ريال مدريد ناد كبير، لطالما كنت معجباً بهذا الفريق. وأضاف: سماع أنهم يهتمون باللاعب الذي أمثله يجعلني أشعر بالفخر. هناك 5 أندية كبيرة في العالم وبايرن واحد منها، لكن ريال مدريد اسم كبير. إننا نتحدث عن 14 دوري أبطال. شكراً على المشاهدة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة